سلام سلام نأزي تخلت خمي سلام دو أنا سلام يسكر مسكين حمينكم لي سلام ديو خمت أنا سلام ذا الله وسخاتم خا سلام تخونو نايخل جزيت من تأيو حمينكم حمي حليفة ودأمات حمين إحنا اللي دحنا دخن صراحة حمين ولا الخية حدش تسخنكم دما لايك سبسكرايب ناقرهم نبرة سخنكم لا حامز نخل جزيت لكم رأيتكم حدق ليلا الخون يخل جزيت تبارات أنا وقد نزل لما خبرتها لينا الخية لو ما عاد حدا الخماس يعزله تاي مسلكن مالتيو قدماي خرمتنا ويسبق أسناننا يسناننا قل وسهلنا قانزا زلن لكن الحمد لله تتقمعي لكن يرجع كأو خا ناي أسناننا بحامي قدمي لا تسلم من كي وصلنا خمجرنا كان خونو تاي خيو طقام إيلنا قد أن نتقمم نجارات بزحت نجارات بزي مفلات معرفتيو أنا قوم لجبر نيرة كأو أو زم صرح له مالتيو دكتور نايسنا نيرة سايخل لا نجارتني مالتيو إننا تاي كل كندلي إحنا سي بزح نجارات بلي مفلات طقام إيلنا نتقمم نجارنها مالتيو قد أيلنا لنا حدكم نجارنها طقام لهاللي مالتيو لما عند هذا الخماس له لأمنت ليمون زي مالتيو وزحتي خلنا بتقمينا نوصل لسناننا ويكس عديلنا لسناننا سبتعملنا نتقم له بزحسه كبعلي جميرو أنا كبزح نتنيرا جني تكمي حد زي مالتيو جن زي تقم لي إخوانا قدرت إلى مزن بتعمل قدرت اللو مالتي يتو قدرت تاي مسلكم ليمون لجزاوي لجزاوي يسعد يالخايو لسنخا مالتي جزاوي يسعد يالخايو جن لسنخا قدرت خلط عينة قدرت اللو حدا سنخا زوزين هليمون لسننا انتنيو لذا سنناس تحقي لي ودي لك حيل لك يقولوا بقى الناس لا بلاي خد مالتي لا رققه لسننا ما يرققلنا مالتي زي مر بطعم حدقني اي لا مالتي قال عمي مالتي حدقني اي لسننا مالتي كاوخعا ليمون بلعنا ويني بنت لنا حنش الخفطر لنا قدما يزيو لسننا مالتي ليمون احنا الطقمي قالينا نطقمو اينا جنزي لا طقمي يولي ليمون يصعد يالخايو و تادي سمو مالتي لسنخا يصعديو جن ولا تاديلتني ليمون خونا ليمون تلع مسالات اخل زي مسالات تلع قول عميسي تادي تكبر مسلكن زو تادي سمو زي اما الى خبيلان اشتون بس نحبيلاس تقمصمصو ميغي سالات اقلب البلعت ليمون كيرا مالتي كاوس لمن تا ايغلي ويم ليمون حد زي يطقم ايغني والعليين مالتي لمن تا ايغليا مالتي زي سنخاسي بزليمون قد دحر ليمون تل زي ما يغيرخا تقمصمص بياس تدفقو مالتي فقد ما تقمصمص ديال خنا نوزنا سنجل سرح خلخن هو تقمصمص يخن بزغطامي مالتي زبو نخرمتي قال سرح خلخن تزاري بلأي أقمص بيهم تدفعوا مالتي خلاص بدحلو زي خا ويليمون خنا مجي نقرت اللخن من تزسنان هديه بتحتي لخنا ويرقق لليخون ويبزيتنا غزيتنا لخنا همنا خرج تاي بها لخنا إن هو سر لبلا أي همنا بلح الوص سر لبل دم ليخنا نقر تايوزي لخنا بقى بتليف ستة الناس موزحتي مكت نجرات عسير زوم عسيرات بتقام حدا جنياتات يوم مالتيوم وأخفوت جبرانهم يد حارة زوم حدا جنياتات عسير لسناننا كوتات جبرات ساتم بساتخن بوزي الخبير خن بكوباية صري ماي مالتيو أو مصمص طبلو سنان خن مالتيو بزي مصمص بيخن تدفو زي تأيو لسناننا قنج قلوتي جبرلو مالتيو خمسي خوينو بيكن باودر أسود تجني خاعة بيكن باودر أسود لولهنا أسخاعة زلبلة مالتيو زلبلة كاب تاديسو مالتيو بزي تجبران هكين زي المجد نجار عسيرات وسالات ليمون جلتات ليمون جل كانوا معك يميخن لم كمال سنان قدعت إلى مزن الخن مالتيو الترعايسي قدعت إلى مزن أسناننا مالتيو كأوخا عمل طرشت لاي تايلك نيرا مسيركن ماستيكا ايغنو خوي
ግን ዋላ ተግኒኹን ስየ ናብ ሰደል ጋለሉ ኣብ ሰደል ጋለሉ እንዲያም ኣብዚቱ ኣፎቱ እሲ ናይ ስኒ ምልክት ይመጽ እዩ ናኸርሙትና ምናምን ምልክት ኣለዎ እዩ ታይልባል ብንዕና ብዝና ቆጽሊና ሰላጣ ላ ና ሻሂል ቆመንዕና ናዩ ለለዎ ማለት እዩ ሕብሩ ከዓ ከምዚ ጻዕዳ ነገር ጻዕዳ እዩ ዚኸዚ እንትን እዩ እሱ ጻዕዳ እዩ ሙሉእ ጻዕዳ ኮይኑስ ለኾነ ሃምናጽ ባይሮ ለለዎ ጨረር ማለት እዩ ከምዚ ማለት እዩ ብናእሽት መጽን ነው ካውሱ እዚ ታዩ ጥሙ ዝወን ጥቅም ዘለዎ ካብ ዝለይውን ገለታት እዚ ጥቅም ዘለና ማለት እዩ ከመይ ገራ ምግብ ልበላዕኸን ወይ ተምር ተልዓ ወይ ለኾነ ሾኮላታ ምናምን ተበሊዕኸን ወትብሩሽ ኣይኽን ጎዶ ወይ ብርሽን ሱቅ አይተላ ማለት ማስቲካ ዘይት ተልዓን ነክር ማለት እዩ እዚ ታዩ ኩሉ ግዜ ሲ ደቂ ዓሙ ደቃ ምግብ ወልዕ ሲወስዱ ታሪሱ ማለት እዩ እዚ ማስቲካ ምግብ ኩሉ ወልዓ ዳዕር ሓዚፍ እንትኾን ኣይኸ መብዛሕቲ ልሃም ዝጨና ገላ ይመስለኒ ነይራነ መብዛሕቲ እዚ ግን ጥቅም ነው እዩ ለስናንኻ ወይ ሓላት ነገር ተበሊዕኸን ወይ ለኾነ ሱስ ግን ወይ ሓሽኻ ነገር ጸሊም ጸሊም ንኸይብለኸን ዝማስቲካ እዚ ተሓይኽ ለኾነ ማለት እዩ ልዘውዚ ውሽጥኻ ኣብ ኩርምት ክንጸንሕ ነበረ የጽየልካ እዩ ሒዙ ወይ ይልዓል እዩ ወላ هم ኤላ ነገርትኒ ማለት ብደም ይገራሳ ዶክተር ስለልኾነ ታምዚያት ነገር ልምታ ክትቆም ገለላሙ አን በነገራችን ለኾነ ነገር ጠያቀት የልዕራል ልዕራ በቃ ለኾነ ነገር በጣም ገዘ ጠይቅና ማስቲካ ከምዘለ ናስናን ነው እዩ ማለት እዩ ዋላ ስተለግን ይኸንለ እዚ ለ ማለት እዩ ዞዚንሆ ዓይዲ ተጣቀማሉ ምክንያቱ ጥቅሙ ኢለ ብልምበይ ጉድኣት ይውሉ ማለት እዩ ተግኒኽን ገዛ ዝሓደልልያ ማለት እዩ ባዕድማ ምጽለይ ልጋ የምጽለይ ወዳዕመይሞ ካብኡ ከብል ማለት እዩ ፎቶ እክል ጥፈልኽን ይሓደ ማልቲ ወይ ኣብ ሾርት ማለት እዩ እና ማስቲካ ካልሆነ ማስቲካ ለስናና ይጠቅም አይጎዲ ብዙሕ ስኮር ይገለ ይውለ ማለት እዩ ላ ይጥቅመና እዩ ካብኡ ይጣም እንት ማለት እዩ ከዚ ሕይኸተ ብናይ ወር ስኮር ነገር ነው እዩ ማይ ወሰዳሉ ማይ ማለት እዩ ማይ ወሰዳሉ ካብኡዚ ለዘስናና የጽረየልና ይለሰና ሁሉ የጽረየልና እዩ ማለት እዩ ተጣቀማ አይኸን ካብኡ ግን ሓደራኸን ለይሙን ነገራት መጭት ነገራት ብለላዕኸን እዚኣ ተጣቀማላ ከዚያ በጣም ሓሪፍያ ማለት እዩ እና ኣሕዋተይ ታይ خالي خلوها ነገር ተስዕያ ታይ ሁለከን ነይረ ለሓተት ኸና ነይርኸን ብመሰንጀር ማርያም ቡድት ሰራሕት ለኻሲ ብጣዕሚ እዩ እንትን ነብለካ ብሩሽ ወዝናሳን አስናና ለይ ብሩሽ ብልኸን ትርቅስ ከለኸን እዚ ተጠቀማሉ ማለት እዩ እዚ هم ዝገርኩም ብዙ መጽመጽ ቢልኩም ተጠቀማሉ ለስናንኩም ሓሪፍ ይስጥመልካ እዩ ንኸይ እንትን ይብለሉ እዩ ረቂቕ ኮይኑ ጉልበት ከይብልስና እናሸርተፍ ተፍኪር ብጫፍጫፉ ንኸይ ሓቅቕ ይጎር ለስናንካ ሓምዚ ሓቅቕ ይገብረልካ እዩ እዚ ማለት እዩ ካሊ እንትን ዘለክን ከዓ ኣሕዋተይ ንገራኒ ኢኽን በተለይ ኣስናንኽን ሆርሙትኽን لخانة تسلم نجات الليكن لخانة نجار مالتي بقان الحلخن حكمنا خدا أنا صقادم سيفت إني طيب زي مزيت هي مالتي الوصل إنه حدش خرمتي اللي ما طرشتا مالتي بتعرفهم نرسق يعني رجل حدا جني أيوه وخير خن نقوله عادي زنا ما طرشتا سرخن ويدما أصرقه مالتي خلنا نجي شارع هيتنا حدا خن بس إن خلنا بقى بخرمتهم كل نجار شارع هيت لحنت تتبالاشيا لبوم لا آيات لك كمان لبوم لا أنا بقى ينفلت أيوه بس إحنا جرين فلتي بقى عدنا سننا دحنا أيوه همزة وعد زي خاني وعدي بالاشيا عدنا وريدنا واجن عاد بتاعم يزبالاشيا مقوم كله ناقورك أنت نسل الخانة لسنا يبالاشيا إن أي ما حد راخن يلكن حواتي حسا وريتو طياق زلكن قاع أو كومنت قرا لي خن حاجة خن برتاخن أي فلاني لا خي خورات حواتي نالو معنتي زي أي مسل نيرو خالي أصالح قاع خالي نجارات حيز خن كمان سيء حواتي معارض لايك سبسكرايب ناقر خن شر لنا كله حملة صحيح بس ليسنا مالتي بونت بطعم يوز عد لبلنا ما لايك شر خن كله حملة صحيح عليه من برتاخن حاجة خن يفرني لا خي خورات حواتي لا ما عنتو علنا زي يمثل نيرو ما يخبعت ما يودي تاي ودي زو نعرف بعد ما يسرح الخنس بحاجة شو ألتفلت أتلكن أو كومنت غير عليه وزنا مجمرتها مالتي
كربة هو كردي قال يقلب بحال هون أذنا خرمت بصراحة هو كردي ندعي أنا كن بزح نجارات سلله هم ليلة كرديو ويقلدي ندعي فرط خويمه هم غير خنا فيديو كومنت صحف على ندولي أسلل اللوا بزحت حوات ناسي أو خيتهم تفضل لك نسرح هو أنا كومنت صحف على لأنه ما عاد مثل حجزهم دقاف ما يفلين شر لا قارف ناخذ ما فيه باي.